السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سوف نشرح لكم عن هذا التطبيق الذي يمكنك أن تعزف على الطبول العربية. اسم هذا التطبيق ريل تاربوغا، وهذا هو تطبيق يا أحباب الله. سوف تجدونه في متجر بلاي، ولنذهب إلى متجر بلاي لأعلمكم. نعم، ريل تاربوغا. نكتب ريل دار بوكا. نعم، نعم، وهذا هو التطبيق. عفوا، وهذا هو التطبيق. لندخل على هذا التطبيق. يمكنك أن تعزف وهنا أنواع الطبول. فيها كثير من الطبول. وهنا لوبس، يعني أغنية معزوفة. مثلا أريد هذا الطرب، أفتحه ولكنني أستطيع أن أهكر. لدي هذا التطبيق اسمه لكي باتشر، وهذا هو التطبيق يا أحباب الله. سوف تجدونه سوف أعرفكم عن الموقع. تكتبون لكي باتشر. نعم. وهذا هو الموقع. وهذا هو التطبيق الذي تستطيعون أن تهكروا حتى الألعاب والتطبيقات. وهنا تضغطون على تنزيل لهذا التطبيق، وهنا تضغطون على أقرنا إذا لم يتم تحميل، وهنا تحميل تلقائي، وتضغطون على موافق. لندخل على هذا التطبيق. وهذا هو التطبيق. تضغطون على هذا التطبيق ويظهر لكم القوائم. نختار القائمة فتح قائمة الباتشات، وهو ثالث قائمة. وثم تضغطون على إنشاء ملف APK معدل،
وتضغطون ثالث قائمة إعادة بناء ملف ال APK لمحاكاة الفواتير والتحقق من الترخيص لجوجل، ثم تضغطون إعادة بناء التطبيق وننتظر قليلا. سوف أقطع فيديو لكنه يستغرق أحيانا هذا التطبيق لنقطع الفيديو. وها قد تم التهكير لهذا التطبيق، ثم تضغطون على الانتقال إلى الملف، وهذا هو التطبيق الذي هكرناه. تضغطون ثاني قائمة إلغاء التثبيت والتثبيت، موافق، ثم نضغط تثبيت وننتظر قليلا، أو ربما يستغرق التثبيت لأقطع الفيديو. وها قد تم التثبيت، ونضغط على فتح. هاتفي أصاب ببطء. نعم، وقال هنا تضغطون على الطبول وننتظر قليلا. وهنا كثير من أنواع الطبول، وهنا مغلق. سوف نضغط على Unlock. يقول هاك الشراء من داخل التطبيقات. نضغط على نعم. نعم نعم، نختار هذا الطبل مثلا. وهنا تضغطون على أنواع الطبول وتهكروا، وهنا تعزفون، وهنا تستطيعون أن تسجلوا صوتكم وصوت الطبل. وهنا النغمات، ليس نغمات. وهنا ريكوردز، يعني التسجيلات التي سجلتها. وهنا فايفورت وتضعه مفضلة. وهنا يوتيوب، لا أعلم. وهنا اكسترنال، يعني أنا لم أجرب هذا التطبيق، فقط لا أعلمكم. لا أريد، لا شكرا. نعم، وهنا تضغطون الخشخشة. وهنا تعديل الصوت، كما أكره الإعلانات الإنترنت. نعم، وهنا ماستر، لا أعلم. وهنا تربوكة، وهنا ميوزك، وهنا تغيير الصوت الطبل. ونختار أنواع الطبول مرة أخرى، وهذا هو الطبل. وهذا شرحنا يا أحبائي، ولا تنسوا الاشتراك والضغط على اللايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.